هذا السائل يقول: ما حكم اقتناء الحيوانات والطيور المحنطة؟ بالنسبة لي الحيوانات والطيور المحنطة هي لا تعتبر كالتماثيل. قبل قليل كنا نتكلم عن التماثيل وأنه لا يجوز اتخاذها طالما أنها لذوات الأرواح. بالنسبة للحيوانات، طيور محنطة، حيوانات محنطة، هذه لا تعتبر من التماثيل، وإنما هؤلاء الذين قد جعلوا هذا التحنيط والإبقاء على الصورة هم لم يخلقوا كخلق الله، وما ورد في النهي عن التصوير لأنهم يخلقون كما ورد في الحديث كخلقي، وأنهم يؤمرون يوم القيامة بأن يحيوا ما قد صنعوا بأيديهم. أما بالنسبة للحيوانات المحنطة، الطيور وغيرها، فإن ذلك لا يدخل في هذا النهي. من العلماء من دخل في باب آخر، قال: هل هي مذكاة أو غير مذكاة، طاهرة أو ليست طاهرة؟ دخل في هذا الجانب. فالذي يدخل في هذا الجانب نقول بأن النبي عليه الصلاة والسلام يقول: أيما إهاب دبق فقد طهر. طالما أنه إهاب أي جلد مدبوق فإنه طاهر. لا شك بأن هناك استثناء، على سبيل المثال الخنازير ونحو ذلك، لأنها نجسة لذاتها، فكل حيوان نجس لذاته فإنه لا يمكن اتخاذه. أما التي ليست نجسة لذاته، يعني الخنازير لا يجوز تحنيطها واتخاذها. أما بالنسبة لغير ذلك فالمسألة على الصحيح من القولين أنها فيها سعة ولا إشكال فيها.